بالمركزيه طلعت. تعال يا ولد، تعال. في الوقت الراهن احنا على احساس حرب اهليه. رجاء المركز الشعبي. هذا احد ضحايا الطلاب اللي انضرب هسه على ايد السرايا. شوف هذا واحد من الضحايا، هذا انضرب على ايد السرايا.